السلام عليكم، وياكم دكتور محمد خان. اليوم راح ناخذ نيرف مهم جدا اللي هو الفيشيال نيرف، الكرانيال نيرف نمبر 7. راح نشوف هذا النيرف من وين يطلع وين يدخل وشنو يغذي، وراح نعرف كل المعلومات اللي المفروض نعرفها عليه. فبدون أي مقدمات زايدة يلا نبدأ الدرس. نبدأ بالمعلومات الأساسية. يعتبر الكرانيال نيرف نمبر 7 اللي هو الفيشيال نيرف موتور and sensory، يعني يحتوي على بارت به إحساس ويحتوي على بارت به موتور، ويحرك لنا شنو؟ يحرك لنا العضلات of facial expressions. بالإضافة أنه قلنا شنو عنده؟ يكون عنده general sensory، وراح يكون مكان هنا صغير منطقة الكونكا بالإذن، وعنده specialized sensory اللي هو شنو؟ اللي هو يعطينا الإحساس بالتذوق بالطعام بالanterior 2/3 of the tongue، ويعطينا شغلة ثانية اللي هو secretomotor اللي هو تغذية عصبية للسبمانديبولار والسبلينجوال ساليفري جلاند. وهاي الشغلات كلها راح ناخذها. فاول شيء شنو راح ناخذ؟ راح ناخذ الكورس مال فيشيال نيرف، او من وين يبدي الفيشيال نيرف وين يروح. اول معلومه المفروض نعرفها على الفيشيال نيرف انه هو يطلع من وين؟ يطلع من منطقه البونس. هاي منطقه البونس اللي وين موجوده بالميد برين. الفيشيال نيرف اول ما يطلع عباره عن عصبين. عصب اسمه الفيشيال نيرف، هذا اللي قدامكم، والعصب الثاني شنو اسمه الانترميديت نيرف. الانترميديت نيرف هو اللي يحتوي على شنو؟ يحتوي على الباراسمباثيك وعلى السنسوري بارت مال الفيشيال نيرف. وطبعا اللي ما يعرف الباراسمباثيك انرفيشن شنو هو النيرف اللي يتحكم بالجسم لما يكون بوضع الراحه. يعني هو المسؤول عن شنو؟ عن جميع الاعمال الداخليه اللي تصير داخل الجسم، مثلا عمليه افراز الغدد للانزيمات، عمليه حركه الامعاء وغيرها. هذا الشيء يسموه الباراسمباثيك. فشنو هذا الانترميديت نيرف مثل ما قلنا يحتوي على شنو؟ على السنسوري بارت وعلى الباراسمباثيك بارت. الثاني شنو اللي اسمه الفيشيال نيرف؟ هذا يحتوي على الموتور بارت او الفايبرز المحركه للعضلات. ممتاز. فمثل ما قلنا انه هو يطلع من وين؟ يبدي من منطقه البونس ويمشي وين؟ يمشي بالبوستيريور كرانيال فوسا. هاي وين؟ هاي بوستيريور كرانيال فوسا، وقلنا عباره عن نيرفين هو، ويدخل وين؟ يدخل بهاي القناه. هاي القناه شنو اسمها؟ هاي اسمها الانترنال اكوستيك مايتس. وين موجوده الانترنال اكوستيك مايتس؟ موجوده بالبيتروس بارت اوف تمبرال بون. هاي شغلات مهمه. بيتروس بارت اوف تمبرال بون شنو بيه؟ بالانترنال اكوستيك مايتس اللي يدخل بيها الفيشيال نيرف، ويدخل بيها منه الفيستيبولو كوكلير نيرف اللي هو واضح انه هو العصب السمعي، فهو اكيد راح يدخل بالقناه السمعيه، فيدخل وياه منه؟ يدخل وياه الفيشيال نيرف والانترميديت نيرف. شوفوا اول ما يدخل النيرف شنو راح يصير؟ اول ما يدخل النيرف اللي جوا راح يتحد الانترميديت نيرف ويا الفيشيال نيرف. لاحظوا اتحدوا وصاروا عصب واحد. لما صاروا عصب واحد مشوا شويه هنا، شنو صار؟ كونوا لنا جانجليون. الجانجليون هاي شنو اسمها؟ اسمها جينيكيوليت جانجليون. جينيكيوليت يعني الركبه، لان هي مثل المفصل. زين، هاي الجينيكيوليت جانجليون، طبعا الجانجليون قلنا عباره عن شنو؟ الجانجليون عباره عن تجمع من النيرف سيلز ويا بعض يسوون لنا مثل الجانجليون. اوكي، الجانجليون هاي شو راح تسوي؟ راح تعطينا كذا نيرف. النيرف الاول شنو اسمه؟ اسمه الليسر بتروزل، وما راح اتكلم عليه. النيرف الثاني اللي اريد اتكلم عليه اللي هو مهم، هذا النيرف هذا شنو اسمه؟ هذا اسمه الجريتر بتروزل نيرف، واريد اتكلم عليه شويه. الجريتر بتروزل نيرف وين يجي من القناه السمعيه من الجينيكوليت جانجليون. وين يطلع انتيريورلي، راح يروح لمقدمه الراس، يمشي بمحاذاه شنو؟ بمحاذاه قناه شنو اسمها هاي القناه؟ هاي القناه اسمها الكاروتيد فوريمن. لاحظوا وياي هاي الكاروتيد بلكسس اللي هي عباره عن مثل البلكسس مال الاعصاب تلف على الانترنال كاروتيد ارتري، وهو داخل لوين؟ داخل الدماغ. خلينا نشوف هذا الجريتر بتروزل نيرف وين راح يروح. نجي نشوفها بهاي الموديل احسن. هاي شنو قلنا؟ هاي قلنا البوستيريور كرانيال فوسا، منها راح يطلع الفيشيال نيرف، يمشي قبل عباره عن 2 نيرفز، ويدخل وين؟ يدخل بالبيتروس بارت اوف تمبرال بون. هاي التمبرال بون من جوا، هاي السكويمس بارت من برا، وهاي البيتروس بارت اوف تمبرال بون راح يدخل بيها من جوا. اول ما يدخل جوا شنو راح يكون لنا هنا؟ راح يكون لنا جانجليون. بعد ما يكون لنا جانجليون شنو راح يصير؟ راح يطلع شنو هو؟ راح يطلع الجريت بتروزل نيرف، راح يطلع قبل بمحاذاه شنو؟ محاذاه هاي القناه اللي قلنا عليها شنو اسمها؟ هاي اسمها الكاروتيد كانال اللي بيها الكاروتيد ارتري. طبعا راح يجي بيمشي بمحاذاتها وراح يطلع من يمها. لما يطلع منها شنو راح يلقى فوقه؟ راح يلقى فوقه الفوريمن لاسيرم. بس شنو هو will run across not into، يعني راح يمشي عبرها لكن ما راح يدخل داخلها، يعني راح يمشي مجرد يعبرها من جوا. هذا شنو هذا الجريتر بتروزل نيرف. لما يطلع الجريتر بتروزل نيرف بهذا المكان بالضبط شنو راح يصير؟ قلنا هنا شنو عندنا؟ هنا عندنا الانترنال كاروتيد ارتري ملفوفه عليه مثل البلكسس مال النيرفز.
هاي النيرف شنو راح يعطينا؟ راح يعطينا نيرف شنو اسمه الديب بتروزال نيرف. هنا بهاي المنطقه بالتحديد راح يتحد الديب بتروزال نيرف والجريت بتروزال نيرف اللي جاي من وين؟ جاي من الجينيكوليت جانجليون. هذا الشيء كله شنو علاقته بالفيشيال نيرف؟ الفيشيال نيرف يدز فايبرز والجريت بتروزال نيرف على مود شنو؟ على مود يغذينا الجهه الاماميه وهسه نعرف وين. فمثل ما قلنا ان الجريت بتروزال نيرف راح يتحد بهاي المنطقه ويا شنو؟ ويا الديب بتروزال نيرف. شنو راح يكونون لنا؟ راح يكونون لنا نيرف اسمه التيريغويد نيرف. ليش؟ لان احنا بهاي المنطقه قريبين على التيريغويد. هاي التيريغويد بليت، هاي اللاترال تيريغويد بليت، وهاي الميديال تيريغويد بليت. ممتاز جدا. زين بهاي المرحله النيرف وين راح يروح؟ راح يروح بهاي القناه. شنو اسمها هاي القناه؟ اسمها التيريغويد كانال، لان هو اسمه التيريغويد نيرف، هاي اسمها، فهاي اسمها التيريغويد كانال. خلينا نشوف هاي التيريغويد كانال وين راح تودينا. راح يدخل التيريغويد نيرف هنا، وين راح يطلع عندنا؟ راح يطلع عندنا بالتيريغو بالاتاين فوسا. هاي التيريغو بالاتاين فوسا. التيريغو بالاتاين فوسا شنو بيها؟ اللي يتذكر محاضره الترايجيمينال نيرف، ان الترايجيمينال نيرف يطلع منا من فوريمن روتاندم، بعدين شنو يعطينا؟ يعطينا هنا بلكسس. البلكسس هاي راح تكون لنا جانجليون. شنو اسمها؟ اسمها التيريغو بالاتاين جانجليون. يجي البالاتاين نيرف راح يتحد بالجانجليون هاي. ممتاز جدا. الجانجليون هاي شنو راح تعطينا؟ راح تعطينا باراسمباثيك سبلاي لشنو؟ للميوكس جلاند مال منو؟ مال النوز. هسه احنا بالنوز، هذا النوز. وراح تعطينا باراسمباثيك سبلاي لوين؟ راح تعطينا اياه للبالت، جهه البالت اكو هنا ميوكس جلاند، راح تعطينا باراسمباثيك سبلاي، وراح تعطينا باراسمباثيك سبلاي وين؟ منطقه الفارينكس. فهاي اول شغله يعطيها الفيشيال نيرف، اللي هو شنو؟ يعطينا باراسمباثيك سبلاي للميوكس جلاندز مال بالاتاين ومال نازل ومال فارينكس. ممتاز جدا. وشغله ثانيه راح تعطينا اياها الجانجليون، شنو هي؟ راح تعطينا باراسمباثيك سبلاي لمنو؟ للاكريمال جلاند او الغده الدمعيه. فشوف الفيشيال نيرف لي وين واصل؟ واصل للاكريمال جلاند بالعين، يغذيها باراسمباثيك سكريتو موتور يسمونه. فعن طريق شنو؟ عن طريق الجانجليون اللي تكلمنا عليها اللي هي التيريغو بالاتاين جانجليون. جايه عن طريق منو؟ جايه عن طريق التيريغويد نيرف. التيريغويد نيرف من وين جاي؟ جاي عن طريق الجريت بتروزال نيرف. الجريت بتروزال نيرف من وين جاي؟ جاي عن طريق الجينيكوليت جانجليون اللي تكونها الفيشيال نيرف ويا الانترميديت نيرف لما يكونون وين؟ يكونون بالانترنال اكوستيك مايتس. اعرف انا مرات دوختكم، تقدر ترجع بالفيديو وتحاول انك انت تشوف بالاول شلون تبعنا الخطوات حتى تعرف بالضبط الفيشيال نيرف شنو حيغذي. صدقوني سهله، مرات هسه تشوفوها صعبه، بس بعد اذا تشوف الفيديو مره مرتين راح تلقى الموضوع سهل وراح تحفظ الفيشيال نيرف اللي هو يعتبر من اكثر النيرفز تعقيدا بالنسبه للبرانشات. ممتاز جدا. خلينا نرجع للموديل الاول. فنجي نرجع للموديل هذا مثل ما قلنا انه هو يدخل عن طريق الانترنال اكوستيك مايتس اللي موجوده وين؟ موجوده بالبيتروس بارت اوف تمبرال بون. اول ما يطب راح يتحدون، راح يعطينا نيرف واحد، بعدين راح تعطينا هنا جانجليون. شنو اسمها الجينيكوليت جانجليون. راح تعطينا شنو؟ راح تعطينا الجريتر بتروزال نيرف. الجريتر بتروزال نيرف راح يروح قبل، وشنو راح يعطينا انرفيشن؟ راح يعطينا باراسمباثيك سبلاي لشنو؟ للميوكس جلاندز مال بالاتاين ومال نازل ومال فارينكس ومال حتى الساينس. هاي ما ذكرتها، حتى الساينس من جوا اذا بيها ميوكس جلاند راح يغذيها الباراسمباثيك سبلاي من هذا النيرف اللي هو جاي من شنو؟ جاي من الفيشيال نيرف. خلصنا هذيك الجهه. ممتاز جدا. نجي هسه لهاي الجهه. لاحظوا وياي هذا الفيشيال نيرف وين راح يجي؟ راح يجي شويه بوستيريورلي وراح يجي ما بين مكونات الانر اير. لما يجي لهنا ويمر راح يمر من يم عظمه. هاي العظمه شنو اسمها؟ هاي العظمه اسمها ستيبس. هاي العظمه اسمها ستيبس. العظمه هاي بيها عضله. العضله هاي شنو اسمها؟ اسمها الستابيديوس ماسل. ستابيديوس ماسل. شنو مهمه الستابيديوس ماسل؟ مهمتها ان لما تدخل اي موجات سمعيه داخل الاذن راح هاي ستابيديوس ماسل شنو حيصير؟ راح يصير فايبريشن، راح تبدا تتحرك. فهذا الفايبريشن شنو راح يسوي؟ راح يقلل من حده هاي الاصوات، وراح يخلي الاذن الوسطى ان هي تستقبلها وتترجمها الى صوت بطريقه صحيحه. تمام. فلما يصير عندنا فيشيال بالسي او هو عباره عن خلل او مرض يصير بالفيشيال نيرف، شنو حيصير؟ هاي العضله راح تتشنج. فلما راح تتشنج شنو حيصير؟ راح يصير عندنا شيء اسمه هايبر اكوسيس. هايبر يعني شيء مفرط او شيء زايد. اكوسيس جاي من شنو؟ جاي من اكوستيك اللي هو سمعي. فراح يصير عندنا فرط بالسمع. ليش؟ لانه ما عندنا اي فلتر، اللي هو الفلتر هذا اللي هو ستابيديوس ماسل ما راح تشتغل. راح يجي البيشنت شنو يقول لك؟ يقول لك دكتور باذني اسمع اصوات جدا عاليه قبل كنت اسمعها طبيعيه. مثلا اذا سكر الباب راح اسمع صوت عالي، اذا واحد دق الباب علي او سكرت باب السياره راح اسمع صوت عالي جدا. هاي ليش؟ لان الستابيديوس ماسل شنو صار لها؟ صار لها باراليسيس. ليش؟ لان الفيشيال نيرف هو اللي يغذيها. هاي الستابيديوس ماسل. ممتاز جدا. فلما يمشي منا
راح يغذي لنا الستابيديوس ماسل، راح يعطي لنا هنا نيرف تو ستابيديوس ماسل. شنو راح يصير؟ راح ينزل بزاويه 90، لاحظوا وياي، راح ينزل نزله جنونيه منها بزاويه 90. وراح يمشي، راح يمشي بشيء اسمه الفيشيال كانال. هاي فيشيال كانال، اعتبروا ان هنا اكو فيشيال كانال من جوا، وهو ماشي بالفيشيال كانال. شوف شنو راح يعطي، راح يعطي برانش، راح يعطي نيرف. هذا شوفوا هذا النيرف، هذا النيرف شنو اسمه؟ هذا النيرف اسمه كوردا تيمباناي. كوردا تيمباناي، وهو النيرف المسؤول عن شنو؟ مسؤول عن الإحساس بالطعام في الانتيريور 2/3 of the tongue، ومسؤول عن شنو أيضا؟ عن الباراسمباثيك سبلاي لمنو؟ للسبمانديبولار والسبلينجوال سليفري جلاند. ممتاز. فلاحظوا وين مكان النيرف، انه هو اول ما ينزل جوا ويدخل بالفيشيال كانال راح يعطينا هذا النيرف. وهذا النيرف وين راح يدخل؟ لاحظوا وياي انه هو راح يدخل بالانر اير، بالاذن الوسطى، ما بين عظمتين، عظمه اسمها الماليوس، هاي عظمه الماليوس، والعظمه الثانيه اسمها الانكوس، اللي هم ماخذينها بالاحياء قبل عظمه المطرقه والسندان، اللي يكونون شنو؟ يكونون مكونات الاذن الداخليه. فهو راح يجي بيناتهم، لاحظوا وياي، هيجي بيناتهم وراح يطلع وراح يروح بعدين وين؟ راح يروح يتحد ويا اللينجوال نيرف اللي هو البرانش اوف مانديبولار نيرف، راح يتحدون ويا بعض وراح يروح ويا اللينجوال نيرف، راح يروح يغذي لنا السب مانديبولار سيلفري جلاند والسب لينجوال سيلفري جلاند، وراح يغذي لنا الانتيريور 2/3 of the tongue specialized sensation. specialized sensation اللي هو الاحساس بالطعم. فانتوا تخيلوا ان لما تاكل شغله، انا هاي لما شفتها استغربت شوي، انك انت لما تاكل شغله ويجي الاحساس، راح يمر الاحساس مع الطعام باذنك، يمر منه باذنك، بعدين يرجع لوين؟ يرجع يطلع عن طريق الانترنال اكوستيك مايتس. ممتاز جدا. فعرفنا هسه من وين الكوردا تيمباناي تطلع منه وتروح تدخل ما بين الانر اير. ممتاز جدا. ومثل ما قلنا انه هو راح ينزل هيجي، ينزل بالقناه. القناه شنو اسمها؟ اسمها الفيشال كانال، وراح يطلع عن طريق وين؟ راح يطلع عن طريق هاي الفوريمن. شنو اسمها؟ اسمها الستايلوماستويد فوريمن، لان هي جايه ما بين الستايلويد بروسيس وما بين الماستويد بروسيس. ممتاز جدا. زين هسه النيرف اول ما يطلع شنو راح يعطي؟ هسه النيرف شنو صار اكسترا كرانيال. هذا الاكسترا كرانيال بارت اوف فيشال نيرف، احنا اللي تكلمنا عليه قبل شوي شنو هو؟ الانترا كرانيال اللي هو داخل الكرانيوم، داخل الدماغ. هسه صار اكسترا كرانيال. اول ما يطلع شنو راح يعطي؟ راح يعطي برانشين هذول. شوفوا هذا البرانش وهذا البرانش. البرانش الاول وين جاي؟ جاي يم الستايلويد بروسيس. معناها شنو راح يسوي؟ راح يغذي لنا عضله يم الستايلويد. شنو اسمها؟ اسمها الستايلوهايويد. الستايلوهايويد اللي هي العضله اللي جايه ما بين الستايلويد بروسيس ولازقه وين؟ لازقه بالهايويد بون اللي هي موجوده بالركبه. فهذا اول نيرف يغذيه موتور اللي هو عضله الستايلوهايويد. العضله الثانيه شنو هي؟ اكو هنا عضله تمسك هنا بالماستويد بروسيس من الجهه الخلفيه. شنو اسمها؟ اسمها الدايجاستريك ماسل، وبالاحرى بها قسمين. قسم اسمه posterior belly وهو عباره عن مثل العضله هنا جايه منا وماسكه بالهايويد بون بهاي المنطقه، واكو anterior belly. الانتيريور belly جايه منا قاعده بالدايجاستريك فوسا من جوا، وبعدين لازقه حتى هي هنا بالهايويد بون. هاي من يغذيها؟ يغذيها المانديبولار برانش اوف ترايجيمينال نيرف. لكن البوستيريور بيلي من يغذيها؟ يغذيها الفيشيال نيرف. فهاي معلومه خلوها ببالكم ان البوستيريور بيلي يغذيها الفيشيال نيرف، والانتيريور بيلي يغذيها منه؟ يغذيها المانديبولار اللي هو البرانش اوف ترايجيمينال. ممتاز. هسه شنو راح يصير؟ راح ينقسم النيرف الى قسمين رئيسيات. راح يعطينا نيرف شنو اسمه؟ هذا اسمه البوستيريور اوريكولار نيرف. ليش؟ هاي الاوريكولار اللي هي الاذن، فهو جاي وراها، جاي posterior إلها. فشنو اسمه؟ اسمه posterior auricular. posterior auricular شنو راح يعطينا؟ راح يعطينا auricular branch، راح يغذينا شنو؟ راح يغذينا العضلات الموجوده فوق الاذن بهاي المنطقه، وراح يعطينا شنو؟ راح يعطينا occipital branch. لاحظوا ان الفيشال نيرف يروح لجهه الاوكسيبيتال اللي ورا. راح يغذينا شنو؟ راح يغذينا عضله اسمها الاوكسيبيتو فرونتاليس. راح يغذينا هو الاوكسيبيتال بارت طبعا من الاوكسيبيتو فرونتاليس. فهاي الاوكسيبيتال برانش اوف شنو؟ of posterior auricular nerve. ممتاز جدا. هسه نيجي نشوف اهم بارت اللي نعرفه احنا كلتنا شنو هو، اللي هو الانتيريور بارت. الانتيريور بارت وين راح ينقسم؟ راح ينقسم بمنطقه الباروتيد جلاند، وهذا سؤال مهم جدا بالعملي. الفيشيال نيرف ينقسم الى الخمس اقسام. الفيشيال وين؟ بمنطقه الباروتيد جلاند. هو راح يدخل داخل الباروتيد جلاند بس ما راح يغذيها، وهذا سؤال مهم. هل الفيشيال نيرف يغذي الباروتيد جلاند؟ الاجابه هي لا. هو راح يدخل وراح يتقسم بها الى 5 اقسام بس هو ما يغذيها نهائيا. من يغذي الباروتيد جلاند؟ يغذيها الجلوسوفارينجيال نيرف اللي هو الكرانيال نيرف نمبر
9. ممتاز جدا. فلما يجي هنا بجهة الباروتيد راح يتقسم إلى 5 أقسام، وطبعا أكو رسمة مشهورة جدا حتى نعرف إن إحنا شلون التقسيم مالتهم، إنك أنت تحط إيدك بهاي المنطقة، تحط إيدك أصابعك الخمسة كلها على وجهك، وراح تعطيك التقسيمات الخمسة مال شنو؟ مال فيشيال نيرف. خلينا نجي من فوق لجوا. لاحظوا يعني إن أول واحد وين رايح؟ رايح جهة التمبورال، هاي جهة التمبورال اريا، هذا هو. هذا شو راح نسميه؟ راح نسميه temporal branch، عفوا راح نسميه temporal branch of facial nerve، اللي هو هذا النيرف. لاحظوا وياي، هذا اسمه temporal branch of facial nerve. ممتاز جدا. القسم الثاني شنو راح يغذينا؟ القسم الثاني راح يغذينا جهة الزيجوماتيك. لاحظوا وياي، راح نقسم منه، راح يغذينا جهة الزيجوماتيك. شنو راح نسميه؟ راح نسميه zygomatic branch of facial nerve. لاحظوا وياي، هذا الزيجوماتيك branch of facial nerve. شنو يمه الزيجوماتيكوفيشيال، اللي هو برانش من شنو؟ برانش من الماكسيلاري اوف ترايجيمينال نيرف. هذا سنسوري، بس هذا موتور، هذا احساس، وهذا الموتور اللي هو الحركه. ممتاز جدا. نجي هنا النيرف مميز. لاحظوا وياي وين جاي باكالي. هذا شنو راح نسميه؟ راح نسميه الباكال برانش اوف فيشيال نيرف، وهذا شيء مهم جدا اريد اذكره. هذا باكال برانش اوف فيشيال نيرف، وهو عباره عن شنو؟ عباره عن نيرف موتور نفس الشيء. ليش اريد اذكره؟ لان شوفوا ويا هذا النيرف الصغير، هذا النيرف شنو اسمه؟ هذا اسمه هم باكال برانش، بس هذا باكال برانش اوف mandibular division of trigeminal nerve. هذا branch of the V3. هذا شنو هو؟ هذا يعتبر sensory only. وشنو يغذي؟ يغذي الباكال soft tissue والجنجفة جهة وين؟ جهة البوستيريور teeth، اللي هم من 6 و7 وال8 هاي المنطقة من جوا. فهذا شنو هو؟ هذا عبارة عن sensory فقط. هذا بس هذا لا، هذا جاي برا وموتور، هذا يغذينا العضلات موتور بهاي الجهة كلها. ممتاز. نيجي للبرانش اللي بعده شنو هو؟ وين جاي جهة الماندبل، وجاي جهة المارجن على حافة الماندبل. فشنو راح نسميه؟ راح نسميه مارجنال مانديبولار، اللي هو هذا النيرف. هذا شنو اسمه؟ اسمه المارجنال مانديبولار برانش اوف فيشيال نيرف، ويغذينا مثل اي شيء اللي هم العضلات الموجودة بهاي المنطقة. اخر برانش شنو هو؟ اخر برانش جاي سيرفايكالي، يعني رايح لي وين؟ رايح للركبة. لاحظوا وياي، نازل جوا ورايح للركبة. هذا شنو اسمه؟ اسمه السيرفايكال برانش. لاحظوا وياي شلون نازل لي جوا. هذا شنو اسمه؟ هذا اسمه السيرفايكال برانش. ممتاز جدا. فهسه عرفنا شنو؟ عرفنا التيرمينال برانشز مال شنو؟ مال فيشيال نيرف. قلنا 5 اللي قدام، وبعدين عندنا واحد كبير اللي ورا راح يعطينا 2 تفرعات. وبالبدايه جدا شنو عندنا 2، واحد راح يروح للستايلوهايويد، والثاني راح يروح للبوستيريور بيلي اوف دايجاستريك. ومثل ما قلنا ان الفيشيال نيرف التيرمينال برانش مالته شنو حتغذينا؟ حتغذينا المسلز اوف فيشيال اكسبريشن. الفيشيال نيرف هو النيرف اللي يخليك تضحك، هو النيرف اللي يخليك تشيل حواجبك لي فوق، هو النيرف اللي يخليك تنفخ وتحط هواء بفمك. تمام. فلما يصير عندنا فيشيال بالسي عباره عن شنو؟ عباره عن ان تصير عندنا مشكله بالفيشيال نيرف، والها هواي اسباب. مرات تجي لما نضرب inferior alveolar nerve ونضربها to posteriorly و to superiorly، يعني نضرب الانستيزيا النيدل وين تجي لي فوق. شنو راح تضرب لنا؟ راح تضرب لنا الباروتيد جلاند. واحنا شنو قلنا ان الباروتيد جلاند شنو يتخللها الفيشيال نيرف بهاي المنطقه. شنو راح يساعدنا؟ راح يساعدنا فيشيال بالسي. البيشنت شنو راح تلقى؟ راح تلقى بالسايد افكتد، راح تلقى البيشنت ما يقدر يغمض عينه وما يقدر يشيل جبهته. اذا تقول له اضحك راح يضحك من جهه واحده، والجهه الثانيه ما راح يقدر يضحك منها. هذا شنو اسمه؟ هذا اسمه الفيشيال بالسي. ومرات يجي ايديوباثيك، يعني يجي خلل من بدايه النيرف من داخل، ويأثر على جميع المكانات اللي يغذيها منه، يغذيها الفيشيال نيرف. فهذا هو الفيشيال نيرف. مثل ما قلنا البقيه شنو يغذينا عن طريق الكوردا تيمباناي. راح يغذينا الانتيريور 2/3 of the tongue، عباره عن specialized sensory اللي هو الاحساس بالطعام، ويغذينا السبلينجوال والسب مانديبولار ساليفري جلاند يسمونه سكريتو موتور. سكريشن شنو يعني؟ يعني الافراز. موتور يعني انه هو يحفز على افراز الميوكس والسلايفا. فهذا هو باختصار الفيشيال نيرف. هذا كان درسنا لليوم. اذا استفدت لا تنسى الاشتراك بالقناه عن طريق المكان اللي مأشرك عليه وكاتب عليه سبسكرايب، او اذا تحب تشوف باقي المحتوى اللي اقدمه تقدر تشوفه عن طريق الواتش نيكست على المكان اللي مأشرك عليه. والى حين القاكم، دمتم بخير جميعا.